السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناه كوثر داليس. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا في هذا الفيديو. الوصفات اليوم عباره على كيكات فرديين في المول العجيب صغارين، كيجيو رائعين كيجيو خفيفين بمكونات اقتصاديه وكريمه اقتصاديه كذلك. غادي نتعرفوا عليها في المقادير. نتمنى لكم فرجه ممتعه. فبالنسبه للمقادير غادي نحتاج 3 البيضات متوسطين في الحجم، عندي ياغورت تاع الفاني، ممكن تعوضوه بكاس تاع الحليب، عندي كاس تاع السكر وكاس لاروب تاع الزيت ودقيق على حسب الخليط. ما عملت واحد الكاس ونص، وعندي 2 خمارات وفانيا وحده. غادي ناخذ اناء وغادي نضع فيه البيض، 3 البيضات، وغنزيد عليه كاس تاع سكر سنيده وسكر الفاني، ممكن نعوضو بقشره تاع الحامض او قشره تاع الليمون محكوك، ونخلط مزيان حتى يذوب لي داك السكر. فانا هنايا تنقطع المراحل، وانما راني كنخلط مزيان باش هكا يذوب السكر في البيض. ومن بعد ما طربت مزيان غادي نضيف هنايا الزيت. فبالنسبه اللي بغى يستعمل طرب كهربائي يستعمل طرب كهربائي، انا غير تيجيني اسهل هاد الطرب اليدوي، تيجيني سهل في الخلط. وصافي كيف ما غادي نطرب مزيان تاني باش يتجانسوا العناصر مزيان. وغادي نضيف الياغورت تاع الفاني، كيف ما قلت لكم يبغى يعوضوا بالحليب يعوضوا بكاس تاع الحليب. ونخلط كيف ما ديما نخلط مزيان عاد باش غادي نضيف الدقيق تدريجيا شويه بشويه. وهنا بالنسبه للدقيق فانا عبرت كاس ونص تقريبا في المعالق، خدا ليا واحد 9 المعالق. ف9 المعالق تاع الطحين اللي خدا ليا هذا الخليط، وبقى واحد شويه، بقى تقريبا واحد المعلقه. كيف ما شفتوا راني تنعمر المعلقه وصافي ونخلط. غادي نزيد هنا شويه الطحين، واحد 2 معالق تاع الطحين، ما عامرينش بزاف. المهم المجموع كامل تاع الطحين اللي خدا معايا هذا الخليط هذا 9 معالق عامرين. وصافي غادي نضيف هنايا الخمارات، 2 خمارات حمرين. وكيف ما ديما راه الخليط تاع الكيك خاصو يكون شويه عاقد، ما يكونش ثقيل بزاف. تكتبوا فيه واحد رقم 8 في الاناء اللي كتخدموا فيه، ولا بقات ديك 8 شويه ثقيله صافي نحبسوا الطحين. هنا بالنسبه ليا انا غادي ناخذ هذا المول عجيب صغير دهنته بشويه الزبده ورشيته بالطحين، وغادي نخوي فيه هذا الخليط تاع الكيك هذا. كيف ما تشوفوا الخليط راه شويه عاقد. وغادي نبدا نضيف واحد 2 معالق. هادو كيف ما شفتوا راه كبارين غير هما مغرفين شويه. غادي نضيف واحد 2 معالق كبار، ما نعمروهمش بزاف حيت مازال غادي يتنفخ معنا الكيك. غادي ندير 2 معالق في كل مول. وإلا شاط معكم الخليط خليوه حتى نخرجوا الكيكات على حسب المول واش كثيرين ولا لا، نخرجوهم ونعقبوا ثاني نعمروهم وندخلهم الفران. فهذه في حاله كان الخليط كثير. كيف ما شفتوا عمرتهم، وغادي نديرهم دابا في الصينيه هذه وندخلهم الفرن على نار هادئه متوسطه حتى نبداو نشموا ديك الريحه تاع الكيك، ونقلبوهم ديك الساعه نشوفوا واش طابوا ولا لا ونخرجوهم. هنا من بعد ما خرجتهم من الفران كيف ما شفتوا راه تحمروا واحد شويه، فاضوا لينا واحد شويه فقط. غير ضربتهم كضريبه بالموس من الجوانب صافي. وها هما الكيكات عندنا واجدين. غادي نبدا نحيدهم هنا من المولات فتيتحيدوا بسهوله. بالنسبه للزبده ضروري على الزبده احسن من الزيت فهادشي تاع الكيك ندهنوا الزبده المول ديالنا بالزبده، بالزربه تتحيد منه الكيكه ما تلصقش كاع نهائيا في المول. كيف ما شفتوا بعد ما حيدتهم من المولات هما كيفاش يجيو محمرين، تيجيو زوينين بزاف. وغادي نخليهم على جنب يبردوا شويه، وغادي ندوز دابا باش نحضر الكريمه. فبالنسبه للكريمه غادي نحتاج واحد نصف لتر تاع الحليب، وغادي ناخذ الكريم باتيسير نص لتر تاع الحليب هنا على حسب العدد تاع الكيكات اللي عندنا. وغادي ناخذ 2 معالق ونص تاع الكريم باتيسير. اللي ما عندوش الكريم باتيسير ممكن يدير النشا او لا يضيف الدقيق في بلاصه النشا، يدير 2 معالق ولا 3 معالق كبار تاع الدقيق. وغادي نضيف السكر هنا تيبقى على حسب الذوق، انا غادي نضيف واحد 2 معالق ونص. ما تكونش الحلاوه تاني كثيره بزاف حيت الكيك تا هو حلو.
والكريمات هي خاصها تكون شويه ما تكونش حلوه بزاف. وغادي نخلطهم وغادي نضيف هنا قشره تاع الحامض باش نكه انا هاد الكريمه هادي. اللي بغى يدير الفاني يديرو اولا يخليها هكاك. وصافي غادي نحطو على نار هادئه حتى تبدا تعقد لنا الكريمه كيف ما شفتوا هنا. من بعد ما استمريت في التحريك حتى عقدت الكريمه فوق النار صافي غادي نطفي عليها النار. هنا من بعد ما طفيت النار على الكريمه وخلطتها مزيان غادي نبدا نعمر بها هاد الميني كيك. كيف ما شفتوا تيجيو زوينين، تيجي المنظر ديالهم جميل بزاف. غادي نعمرهم حتى الفوق. فالصراحه تيجي المنظر ديالهم زوين وتيجي الشكل ديالهم زوين، ولا حتى في المذاق تيجيو رائعين، تيجيو لذيذ بزاف. صافي انا من بعد ما عمرتهم غادي نخليهم حتى تيبردوا. تبرد ليا شويه ديك الكريمه ما تبقاش سخونه. وبالنسبه لداكشي اللي بقى ليا تاع الكريم غادي نديرو فواحد الزلافه ونخليه في الثلاجه حتى ندير به شي دسر بحال هكا بالزربه في كويسات. ما نخليش ديك الكريمه تضيع فتجي زوينه مع البسكويت. شي دسر بالبسكويت ولا اذا كان شي كيكه شايطه ولا شي حاجه نديروهم في كويسات ونديرو فيهم هذيك الكريم باتيسير اللي كتشيط معانا ما نرميوهاش. وصافي هنا من بعد ما نخلي هاد الكيكه تيبردوا غادي نزينهم انا بهاد الفيرميسال تاع الشوكولاط ديال الالوان ديال اكبيل. اللون ديالهم تيكون زوين ماشي بحال داك العادي تيكون فيه قوه الالوان. هاد اللوينات هادو ديالو زوينين تاع اكبيل ولذاذين. كيف ما شفتوا حتى تنخلي الكريمه تبرد عاد باش نبقى نضيف هاد الشوكولاط هذا من الفوق كتزيين فقط. الا درناه الكريمه باقا سخونه فغادي يذوب معنا داك الفيرميسال تاع الشوكولاط. وصافي هذا هو التزيين ديالهم النهائي. غادي نزيد نخليهم يبردوا الكريمه هي تبرد مزيان ما تبقاش سخونه. فهنا غير بردات غير من الفوق وانا نزينها بالشوكولاط ومازال غندخلها الثلاجه تبرد. فهذا هو التزيين النهائي ديالها. فخليكم معايا باش تشوفوا التقديم النهائي ديالو. وهنا جينا لنهايه الفيديو من بعد ما خليت الكيكه تبردوا الكريمه بردات وشدات في راسها. فهذا هو التقديم النهائي ديالهم. فهاد الكيكات صراحه تيجيو رائعين تيجيو خفيفين ولذاذين بطبيعه الحال. تيجيو هشاشين ما تيجيوش معجنين تيجيو رائعين بزاف. والكريمه كذلك كتجي لذيذه بداك النكهه تاع الحامض اولا ديك القشيره تاع الحامض اللي درنا فيها فكتخلي فيها واحد المذاق زوين تاع الحامض. وها نتوما كيف ما شفتوا الكيكات تيجيو زوينين بزاف ورائعين. وهذا هو التقديم النهائي ديالهم والشكل ديالهم النهائي. فنتمنى ان شاء الله الفيديو ينال الاعجاب ديالكم ويلقاكم دائما في حسن الاحوال وفي حسن الظروف. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش انكم تبارطاجيوه مع الاهل والاصحاب ديالكم وتخليو لي تعاليق جميله وكذلك لي لايك. فنخليكم على خير ونلتقي ان شاء الله. دمتم في امان الله وبسلام عليكم.